السعودية ماركات بالثاني على الارجنتين. قولوا لي واش كنحلم؟ السعودية رابحه الارجنتين بجوج. الحمد لله خويا، والله الا الحمد لله، بيت واعر. الدقيقة 70. والله انت بيت واعر بالله وريا. دقيقة 86، باقي السعودية رابحه. الله، والله الا بيت عليهم من القلب الكبير. المهم شوف اخو، 8 دقائق قلت بيت نغوت، ولكن هاد الجيران ديالي فيهم التنكره، جاي يدقوا عليا يقول لك واش مدابز. 8 دقائق، دابا راه 10 دقائق، والله ما بغى يصفر. 13 دقيقة ما باش يصفر. والله الا ربحوا، والله الا ربحوا بالرب. عقبال المغرب الخوت، ناري وتربح المغرب بحال هكا. كيفاش يقدر يطرى لها شي حاجه؟ وحق الرب. يا والله الا فرحان وحق الله، بحال لعبه بلادي. واش تفرجتوا في هذا الماتش ويا تفرجتوا في السعودية ويا ورجاله؟ شوف لقيت، والله الا حسيت براسي سعودي tellement كان قلبي معاهم. نتمنى ان اللعابه ديال المنتخب يكونوا تفرجوا في هذا الماتش، يكونوا تفرجوا في هذه اللحظه، في هذا الماتش. السعودية با طار رجليت وليدات، والله الا ça donne l'espoir كاع البلدان العرب. ان شاء الله ضربوا الارجنتين وليدات، ضربوا الارجنتين، واخا كون خصو كتقاتلوا allez. دابا واحد القضية الاخوان، بلا شعور انا دابا في الماتش ديال السعودية دخلت معاهم. الماتش ديال المغرب اش غندير؟ صدمة كبيرة وفرحه كبيرة في نفس الوقت. السعودية رابحه الحمد لله الارجنتين. غادي نشوف المنتخب التونسي ان شاء الله، نشجعوه حتى هو، ونتسناو المنتخب المغربي اللي تايقوا 100%. كنقول باللي غادي ندوزو الدور الثاني ان شاء الله. السعودية صدمات كلشي التوقعات. مبروك المنتخب السعودي، ما كاينش المستحيل ورا الارجنتين اصاحبي. هادشي غادي يعطينا كامل حنا العرب، غادي يعطينا واحد الدفعة خطيره. تونس ماتش غادي تلعب هنا في ال terrain. hard luck، hard luck. تكعاش كاين الدراري. مولانا نسعى رضاك، جزاك الله، بركة في راسكم. hard luck، hard luck. First time in your life. Real. Congratulations. Messi is next match, next match. Show him, show him.